سلام البنات، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحه جيدة. مرحبا بكم، الف اهلا وسهلا في المطبخ، مطبخكم كيما نقول لكم كل يوم. اليوم جيت حبيت نشارك معاكم يعني العشاء والسهره البسيطة اللي درناها تاع يناير، يعني احنا نقولوا راس العام. درنا سهره بسيطة يعني كيما نقولوا تاع العام باش يدخل علينا خفيف، يدخل علينا بالربح ان شاء الله. كل عام وانتم بخير ان شاء الله. يعني ما تقولولناش حلال ولا حرام ولا كل فيديو يعني نهضر هاد الحاجات. يعني انا شوفوا، انا المغزى تاعي من راس العام كما نقولوا له حنا هنايا راس العام، المغزى تاعنا منه نتلموا نلموا العائلة. كيما نعرفوا كامل العائلة ماهيش تتلم كامل، يعني كل واحد بشغالاته وكل واحد كيفاش. يجوا يامات هكا نحبوا نتلموا فيهم، و même temps العادات والتقاليد تاوعنا ما نهربوش منهم. يعني من صغرنا كنا نديروهم، دوكا كي كبرنا ولا يقولوا لنا المولود حرام، عاشوراء حرام، كاين بزاف امور راهم يقولوا لنا حرام وحلال. انا ما نكذبش عليكم، انا ما نقول لكم لا حرام لا حلال، كل واحد كيما يقولوا يدير واش يخرج عليه هكا. المهم والمفيد انايا من هاد اللمة اللي درتها، ما نقولش احتفال parce que درت لمه، انا المغزى تاعي من اللمة هذه نتلموا، يعني الدراري صغار يفرحوا. العام عطو على كيما يقولوا العام طويل، كيما يقولوا اللي يحب يدير العام طويل. انا كيما مالفا خميس وجمعه من داك ندير لهم قاعدة، خميس وجمعه، خميس ولا جمعه، ماشي خميس وجمعه، خميس ولا جمعه، سمانه complète يقراو ضغوطات، خميس ولا جمعه نفرحوهم بحاجة اللي كاينه في الدار، ماشي شرط كل واحد كيما يقولوا كل قدير ومقدور. وش كيما قلت لكم يا البنات، كل واحد واش يقدر، كل قدير ومقدورو، كل واحد واش عنده بحاجة بسيطة. يعني نفرحوا دراري صغار كي نديروا لهم هذيك الطابله تاع خميس ولا جمعه، يعني ما حش تكلفنا حاجة كبيرة، واش عندنا في الدار كل واحد واش عنده يدير، ماشي شرط نشرو ولا. يعني كل مرة تكون الله يبارك كما يقولوا ملكه المنزل تاعها، هي تقيدي المنزل تاعها واش دير واش ما ديرش. كيما انا هنايا يعني هذا الاحتفال يعني انا درتو، وانا نحب الاحتفالات في الدار ما نكذبش عليكم، ندير المناسبات وندير، نحب سبايب ونحب نلم الناس ونحب يعني نفرح اللي يكونوا معايا. يعني انا شوفوا واش درت لهم الله يبارك ما شاء الله، يعني شحال وانا نقضي لهم ونشري، ما شريتش كلش على مرة باش نكذب عليكم، كل مرة نشري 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 حتى لمت المكتوب اللي كتبوه ربي، ودرت لهم يعني عشاء بسيط. دوك تشوفوا معايا واش درت، ودرت شوية كاطو باش نسهروا به، وكاين اللي باتوا عندي يعني غدوه من داك يشربوا القهوة به، و même temps يعني واش شفتوا هذاك الخير الله يبارك، يعني ما كليناش وحدنا، يعني كلينا ووكلنا كيما يقولوا. هذه هي من اللمة وكامل، يعني même دراري صغار يعني تاوعنا يرفدوا، واحد كي يمد حاجة مسقمه ولا ما يشقاش يمدها. كاين اللي يقول لك انا نخرج صدقه، يخرج لي مع باش انا نستبسي، ما تشقاش ما نكذبش عليك. كيما انت تحبي الناس يمدوا لك حاجة مليحة وحاجه عزيزه، انت تانيك هكاك مدي حاجة مليحة، يعني هذيك الصدقة توصل لربي كيما يقولوا، ان شاء الله تكون كاملة ومكموله. هذه هي. والمغزى ماشي شرط نعمروا الطوابل وناكلوهم كامل، لا لا، المغزى نصدقوا شوية من هذاك الخير اللي عندنا في الدار. كيما انا ما نكذبش عليكم، يعني ان شاء الله الصدقة مقبولة، mais انا مديت منه ودوقت كيما يقولوا الحباب. هذا ما كان. شوفوا واش درت لهم، درت عشاء، درت شخشوخه، يعني انا في المواسم كامل نحب الشخشوخه، يعني الطعام ساير ليام ناكلوه، بركوكس ناكلوه، الرشته تانيك من داك ناكلوها، خميس ولا جمعه نديروها، mais كيما شخشوخه c'est rare هكا وين نتوحشوها صح باش نديروها، يعني ولا تكون مناسبة. درتها اليوم، درت هاد الشخشوخه، درتها بدجاج محمر، درت دجاجه حمرتها ودرت معاها les cuisses اكيد باش يكفيو العائلة. كنت راح ندير زوج دجاجات يعني، ومن بعد كي ما جاوش اللي عرضتهم يبا وليت درت دجاجه وحده ودرت زوج كويسات باش يكفيونا، ودرت المريقه تاعي دائما تاع الشخشوخه نحبها انا حمراء، وهي في الاصل تجي حمراء، درتها بالقلعه والحميصه هكا. شوفوا كيفاش جات عاقده الله يبارك، ماشي خفيفة وماشي كما يقولوا ماشي خفيفة وماشي عاقده بزاف، مليحة عفوا. قسمه تشمخ لنا الشخشوخه تاعنا وتجي بنينه، واكيد الحار مرقد ما نساوهش. مالفا نزينها بالبطاطا مغليه ونحمرها شوية زبدة شوية زيت، هاد العام ما حمرتلهاش يعني درتها غير هكا. وهنايا درت لهم البنيون باش يسهروا به، باش نشري شيكولا درتها بنيون، يعني كما قلت لكم ربة المنزل هي اللي تقيدي. يعني تقيدي كلش. وماذا بيا انا نخدم الحاجات في الدار هكا كيما راكم تشوفوا، يجي حاجة ما شاء الله. هذوك les cornets اللي درتهم معاكم راني درتهم في القناة، ما قدرتش نقسم لكم منهم parce que شوفوا ما خرجوليش يعني بزاف بزاف، mais فنجان كيما يقولوا تاع لاتاي الله يبارك خرج لي قسمه كليتو مديت هكا. قلت لكم كل واحد واش يقدر. وهذا راس العام يعني احنا من بكري نشرو له التراز، الحلوة المخلطه هكا، حلوة مخلطه شوية شوكولا شوية واش، كل واحد واش قدر. انا هنا شريت لهم شوية شوية من كلش، واكيد شوية مكسرات يحبوا تاع القشرة. يعني زمان كنا نجيبوا اللوز بقشورو والجوز بقشورو البندق pistache، يعني المكسرات كل واحد كما يقولوا واش يقدر، الكاوكاو كل واحد واش يقدر، باش هذوك السويشيات هذوك اللي ديروهم دراري صغار يعني يتعمروا. هذا ما كان. انا هنايا شريت لهم يعني من كل خير الله يبارك الحمد لله، يعني فرحتهم، يعني فرحوا ولعبوا وزهاو وداروا كلش كلش. ربي يحفظهم ان شاء الله وربي يكبرهم على الدين والطاعة. اكيد هذا واحد واش يتمنى. ونعلموهم الصداقة ونعلموهم يعني الهدية كيفاش تهدي واحد تحبيه. هذه هي المغزى يعني من راس العام تاعنا. وان شاء الله ينعاد علينا بالخير وبالهنا، وان شاء الله يا ربي يرزقنا يعني الشتاء. هذا العام ما طاحتش بزاف، قليل هكا، ان شاء الله ربي يرزقنا ان شاء الله يا ربي العزيز، على وتش كما يقولوا وتش الملائكة وتش الصبيان صغار ان شاء الله يا ربي. وهذه هي باش توالفوا دراري صغار واش تولفوهم واش يديروا. هادو ما الفطاير تاع زمان ولا حلوة الطابع بالطليه، كامل نعرفوها، يعني كنا ناكلوها بزاف كي كنا صغار. وشريت لهم شوية فاكهة، تفاح يعني banane، الفراوله يعني وقتها. وحنايا كيما كل عام لازم ال bébé تاعنا الصغير في العائلة نديروه هكا في الجفنه ونرميو عليه هذاك التراس كيما نقولوا له حنا، باش هذاك العام يجيه حلو ان شاء الله وياماتو كامل حلوين ان شاء الله يا ربي العزيز. انا même هادو مال يعني خاوتو، انا هادو ولاد خويا الله يبارك، ربي يحفظهم من كل شر ومن كل عين ان شاء الله، وربي يطول في عمرهم ويعطيهم الصحة. هذا ما كان. يعني même خاوتو الكبار يعني غاروا درنا لهم. المهم الفال كيما يقولوا هكا ترميو عليه هذيك الحلوة. وفي العام الجديد كيما نقولوا حنا نديروا الخفاف باش يدخل علينا داك العام خفيف، يعني الحاجة التقليدية البغرير يكون معسل، يعني كل واحد واش يقدر يدير هكا يرميو على خوهم في الحلوة كيما راكم تشوفوا. يعني داروا كيما يقولوا داروا l'ambiance وحدهم الله يبارك، ربي يحفظهم ما شاء الله عليهم، يعني داروا l'ambiance وحدهم. نتمنى يعني تشاركونا في الاجواء تاع الفرحة تاعنا كيما نقولوا، الفرحة تاعنا ان شاء الله. شوفوا كيما حتى هو كبير ودرنا عليه هكايا، وراهم يدوا يعمروا في القفيفه تاعهم. هاد القفيفات يعني خدمتهم لهم عندهم عامين ماشي جدد، mais كل عام هكا يجبدوهم. même درت لهم بعدا كي les sachets تاع النيلو وربطتهم كل وحده هذيك sachet تاع النيلو حطيت لهم في هذيك القفيفه، خاطش هذيك القفيفه وكان نبداو نعمروا فيها الله يبارك يعني ما تتعمرش. يعني عمرت وحده من بعد كي جاتني بزاف وليت ندير لهم هكا. وشوفوا الله يبارك الخير ما شاء الله، يعني كليت ووكلت بصحة الحباب ان شاء الله اللي كلاو معايا بصحتهم بصحة ولهنا. لازم كما يقولوا تهادوا تحابوا، في عيد، في ما باليش، في رمضان، في هكا نخرجوا. علاش نخرجوا في العيد الحلوة؟ ماشي شرط غير اللي ما عندوش، même حبيبك تعطي له هذاك التبسي تاع من قلبك تاع تهادوا تحابوا كما يقول. هذه كلام ربي سبحانه، ما ناش حنا نقولوه ولا جينا جدد باش نهضروا هذه الهضرة، يعني هذه هي. وان شاء الله ربي يطول في عمر ميمتي ان شاء الله، وربي يحفظها، وان شاء الله العقوبة العام الجاي ينعاد علينا وعليكم بالصحة والهنا ان شاء الله، وان شاء الله عام مربوح، وان شاء الله تصب الشتاء ان شاء الله يا ربي. ادعوا كل واحد يقول امين. والى فيديو اخر ان شاء الله. سلام، تهلاو في رواحتكم، وماذا بكم ديروا لنا j'aime واشتراك و partage، ما تنساوناش باش القناة تطلع بكم ان شاء الله. ونتمنى يعني هاد القعدة تاعنا تاع اليوم تاع العائلة.